السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى من الله أن تكونوا بخير وبصحة جيدة. يا ريت بعد إذنكم ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس وتدعمونا بلايك عشان يوصل لكم كل جديد. والآن نوفيكم بأسعار ومواعيد القطارات من سوهاج إلى قنا 2021. رقم القطار 988، نوع القطار اكسبريس مكيف اسباني، سعر الدرجة الأولى 40، سعر الدرجة الثانية 26، وقت الإقلاع الساعة 1:30، وقت الوصول الساعة 3:25. رقم القطار 88، خدمة خاصة توربيني، الدرجة الأولى 40، الدرجة الثانية 26، وقت الإقلاع الساعة 3، وقت الوصول الساعة 5:35. رقم القطار 976، نوع القطار خدمة خاصة، الدرجة الأولى 70، الدرجة الثانية 55، وقت الإقلاع الساعة 4:15، وقت الفصول الساعة 6:20. رقم القطار 996، إكسبريس مكيف أسباني، الدرجة الأولى 40، الدرجة الثانية 26، وقت الإقلاع الساعة 4:35، وقت الوصول الساعة 6:30. رقم القطار 2008، خدمة خاصة، الدرجة الأولى 70، الدرجة الثانية 55، وقت الإقلاع الساعة 5:10، وقت الوصول الساعة 7:05. رقم القطار 1902، إكسبريس مكيف أسباني، الدرجة الأولى 40 جنيه، الدرجة الثانية 26 جنيه، وقت الإقلاع الساعة 6:50، وقت الوصول الساعة 8:45. رقم القطار 934، خدمة خاصة، الدرجة الأولى 70، الدرجة الثانية 55، وقت الإقلاع الساعة 7:50، وقت الوصول الساعة 9:45. رقم القطار 980، خدمة خاصة، الدرجة الأولى 70، الدرجة الثانية 55، وقت الإقلاع الساعة 14:55، وقت الوصول الساعة 17:15. رقم القطار 982، إكسبريس مكيف أسباني، 40، الدرجة الأولى، الدرجة الثانية 26، وقت الإقلاع الساعة 19:05، وقت الوصول الساعة 21:25. رقم القطار 986، إكسبريس مكيف أسباني، الدرجة الأولى 40، الدرجة الثانية 26، وقت الإقلاع الساعة 20، وقت الوصول الساعة 22:30. رقم القطار 2006، خدمة خاصة، الدرجة الأولى 70، الدرجة الثانية 55، وقت الإقلاع الساعة 23:50، وقت الوصول الساعة 1:40. بعض المدن التي يمر بها القطار: تبعد مدينة سوهاج عن مدينة قنا بمسافة يبلغ قدرها 125 كيلومتر تقريبا، وتصل مدة رحلة السفر بالقطار إلى حوالي 2:30، وكلا المحافظتين سوهاج وقنا يتبعان إقليم الصعيد المصري، ولذا يمر القطار الذي يسير بينهما بعدد من مراكز الصعيد، فيمر القطار بمركز المنشاه والعسيرات وجرجا والبلينة وأبو تشت وفرشوط، ثم يمر بمدينة نجع حمادي، ومن بعدها مركز دشنا، ثم قنا. وبهذا قد أوفيناكم بأسعار ومواعيد القطارات من سوهاج إلى قنا 2021. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والعمل لايك. والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.